99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا رحمن يا الله، يا رحيم يا الله، يا ملك يا الله، يا قدوس يا الله، يا سلام يا الله، يا مؤمن يا الله، يا مهيمن يا الله، يا عزيز يا الله. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. من شاء عفو الرحمن فليسعى إلى رضا، إنه رب كريم ويجيب من نادى. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا رزاق يا الله، يا فتاح يا الله، يا عليم يا الله، يا قابض يا الله، يا جبار يا الله، يا متكبر يا الله، يا خالق يا الله، يا بارئ يا الله. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا منزل الرحمات يا خالق الأكوان، حبك يا رب الأرباب في قلبي ووجداني. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا مصور يا الله، يا غفار يا الله، يا قهار يا الله، يا وهاب يا الله، يا باسط يا الله، يا خافض يا الله، يا رافع يا الله، يا معز يا الله. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا مغيث الملهوفين يا دليل الحيارى، بغيرك يا رحمن أبدا لن يستجار. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا عظيم يا الله، يا غفور يا الله، يا شكور يا الله، يا علي يا الله، يا معز يا الله، يا سميع يا الله، يا بصير يا الله، يا حكم يا الله. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. إن نامت كل العيون عين الله لا تنام، يعلم ما في الصدور ويرى ما في الظلام. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا عدل يا الله، يا لطيف يا الله، يا خبير يا الله، يا حليم يا الله، يا كبير يا الله، يا حفيظ يا الله، يا مقيت يا الله، يا حسيب يا الله. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. إن أغلقت الأبواب لن يغلق باب الرحمن، فادعوه في كل حين واطلبوا منه الغفران. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا باعث يا الله، يا شهيد يا الله، يا حق يا الله، يا وكيل يا الله، يا جليل
كريم يا الله يا رقيب يا الله يا مجيب يا الله. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. كل شيء هالك إلا وجهه الكريم، وهو الحي القيوم، هو رب العرش العظيم. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا واسع يا الله يا حكيم يا الله يا ودود يا الله يا مجيد يا الله يا قوي يا الله يا متين يا الله يا ولي يا الله يا حميد يا الله. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا منجي يا رحيم نجنا من الهلاك، فأنت رب كريم لا ترد من دعاك. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا ماجد يا الله يا واحد يا الله يا صمد يا الله يا قادر يا الله يا محصي يا الله يا مبدئ يا الله يا معيد يا الله يا محيي يا الله. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. لا يأتي لك مكسور إلا وقد جبرته، ولا يدعوك مظلوم إلا وقد نصرته. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا مميت يا الله يا حي يا الله يا قيوم يا الله يا واجد يا الله يا مقتدر يا الله يا مقدم يا الله يا مؤخر يا الله يا أول يا الله. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. لا تدركه الأبصار لا تخالطه الظنون، متعال في السماء ليس تراه العيون. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا عفو يا الله يا رؤوف يا الله يا مقسط يا الله يا جامع يا الله يا آخر يا الله يا ظاهر يا الله يا باطن يا الله يا والي يا الله. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا مثبت القلوب على الدين ثبتنا، واغسلنا من الذنوب من قبل أن تقبضنا. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. يا متعال يا الله يا بر يا الله يا تواب يا الله يا منتقم يا الله يا غني يا الله يا مغني يا الله يا مانع يا الله يا ضار يا الله. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه الله من النار. ربنا يا ربنا يا إله الثقلين، أنت أرحم بنا من قلوب الآبوين. 99 اسم
هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه، نجاه الله من النار. يا نافع يا الله، يا نور يا الله، يا هادي يا الله، يا بديع يا الله، يا باقي يا الله، يا وارث يا الله، يا رشيد يا الله، يا صبور يا الله. 99 اسم هي من أسماء الله، من أحصاها نجاه،